بسم الله الرحمن الرحيم. عزيزي المشاهد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو اليوم يتكون من شيئين: الأول حديث شريف، والثاني ما هو موعد الهلال اليوم في السعودية والإمارات ومصر والجزائر والعراق وتونس والكويت والأردن وسوريا وجميع الدول العربية. حديث شريف اليوم: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يرد القدر إلا الدعاء، ولا يزيد في العمر إلا البر. الترمذي، حديث رقم 1238. عزيزي المشاهد، تقويم اليوم: موعد الهلال اليوم في السعودية والإمارات ومصر والجزائر والعراق وتونس والكويت والأردن وسوريا وجميع الدول العربية هو 19 من شعبان المعظم عام 1446 هجرية. تاريخ اليوم باللغة الإنجليزية هو 18 من فبراير عام 2025 ميلاديا. اليوم هو الثلاثاء. إذا أعجبك هذا الفيديو يرجى الإعجاب به ومشاركته، وتأكد من الاشتراك في القناة